الوغ درك راح ندير معاكم اون غوسيت درتها ديجا قبل، درتها صافي لونطون في لي ديبي تاعي، ودرك حابه نعاودها لكم. اوكي الوغ تبعوني خطوه خطوه. شوفوا انا دركا انا راح نبدا برك، وهي بنتي بعثت لي ميساج درك ليديا اي في لا شامبر تاعها ليه، قالت لي ماما ما ديريش الحس اي قاعده تقرا وعلى لو ميكرو ويتو، دونك كنت راح نرحي، مانيش راح نرحي، راح ندير بالعقل خلا، جيسبر ما نديرش عليها الحس برك. فوالا دونك هذا رايحه نحيه. نقرب لو ميكرو ليا، فوالا نحطو هنا كمسا تسمعوني مليح. الوغ اول حاجه نعملها، الوغ البطاطا هذه ما زلنا في الدومين نتاع السفيريه ونتاع الحوايج دي، انا ندير لكم فيهم باش تبريباريو رواحكم رمضان. اوكي دونك درك واش عندي شويه هذا نتاع اللحم، تقدروا تستغنوا على اللحم، ماكمش اوبليجي تحطوه. الوغ عندي شويه هذا نتاع اللحم، حطيت شويه نتاع زيت كيما تعرفوني ابوبري 2 مغارف نتاع زيت سيتو. دونك رايحه نشعل الغاز. لا ريسيت دي سهله خلاص، من بكري خلاص نعملها. ودرك دخلت فيها حوايج اخرين، باغ اكزومبل دخلت فيها الخضره، ساعات نحط فيها الجريوات، ساعات نحط فيها لي كاروت، كل مره نديرها، او ساعات ندير بطاطا وحدها. الزيت قاعد يسخن، رايحه نحط عليه اللحم جبته من الكونجيلاتور، ديجي فريتو شويه مي قعد كوميم كونجيلي من داخل. الوغ نحط اللحم، نقفل عليه، ما نقويش في الغاز راهو قليل. دركا واش رايحه ندير، عندي البصل كيما قلت لكم نورمالمون نرحيه، مي ما نعملش الحس على بنتي. الوغ جو في اسيي نرابيه. انا بديت نرابي في البطاطا، وكي بعثت لي لو ميساج قلت نحبس ونخدم بهذه كومسا ما نعملش الحس. الوغ رايحه نرابي البصل تاعها. هي نورمالمون تجي مرقه ما فيهاش لا طوماط كونسونطري، بصح انا نحب ندخل الطماطم مكعب، نحب ندخلها في الطياب نتاعي، تعطيني انغو بلا ما تاثر على الريسيت نتاعي. دونك ودركا رايحه نرابي النص تاع كعبه تاع الطماطم هذا اللي فرغته من داخل. فوالا لا ريسيت هذه كيما قلت لكم مليحه خلاص في رمضان، وسهله، وفي ساعه تعمل، وايكونوميك اقتصاديه، وما كنتش محتم تعملوها باللحم خلاص، تقدروا ديروها هكاك بلا لحم وتجيكم كمان بنينه، بلا لحم دجاج، ديروا كيما تحبوا نتوما. فوالا شويه خلاص نتاع الطماطم هذه ربيتها. الوغ درك بون، الوغ رايحه نبدا نسيزوني. واش نحط فيها الفلفل الكحل. استناو نمسح يدي شوي. دونك رايحه نحط فيها شويه نتاع فلفل الكحل، والفلفل الاحمر عبالكم بيا مضروبه عليه نحبو ياسر. دونك رايحه نحط شويه وسي، مش ياسر، شويه برك. الملح انتوما حطوا، انا ما نحطش. الملح انا ما نحطش، رايحه نحط جوست في لي بولات نتاعي هذوما، بصح لاصوص ما نحطش فيها. الوغ نخلي كل شيء يتقلب مع بعضه. التقليه خليوها على نار هاديه خلا. الوغ اللي سقستني على هذه لو ريبوز كويير عيطولو، شريته من اوشون 2 يورو كالك، شريته من اوشون، كاين في لي كولور اوسي، هزيتو ابيض برك. الوغ هنا نرجع لي بوم دو تير تاعي البطاطا، بون فيها شويه طماطم سي با غراف، مش راح تقتلنا. بون ربيت هنا اولا 2 كعبات بطاطا،
ربيت زوز كعبات بطاطا، رايحه نكمل الكعبه الثالثه معاكم. حاولوا تربيوها بالخشينه، ما تربيوهاش بالرقيق هذا. في رمضان تحبوا تدلوا رواحكم، تمتعوا رواحكم، نجموا تخلطوا معاها لا فيون داشي اوسي، بس حتى هكا راح تجيكم بنا ما عندي ما نقول لكم. الوغ فوالا، هذه الكعبه تاع البطاطا الاخرى. قلت لكم عملت 3 كعبات بطاطا، زوز كعبات كبار وواحده موين. رايحه نزيد عليهم السناريه، لا كاروت ولا الزروديه. هي ثاني رايحه نربيها كيما البطاطا. اونتر طون البرمه تاعي قاعده تتقلع عفو دو. اني حبيت نقول لكم بلي اني بديت ان ريجيم دراكونيان. كي نقول دراكونيان سي ما فيهش اللعب، بديتو والعمل على ربي. جيسبر برك جوغي لو كوراج باش نكمل. اللي تحب تعمل ان ريجيم الوغ تبع عذرة اللي هي وحده سقستني قالت لي شكون عذرة. عذرة سي اون دام عنبيه. انا البارح بعثت لها ان ميساج قلت لها اسكو سا ديرونج با نهضر عليك باش الناس تستفاد منها. هي فهمتني غلط، ما فهمتش ميشان بصح فهمت باللي المهم انا ماذا بيا اللي يتبعوا فيا واللي حابين يعملوا ريجيم ادخلوا في لاشين يوتيوب تاعها، وعندها اوسي اون باج فيسبوك عذرة لايف ستايل. هي تقول لايف ستيل، عذرة لايف ستايل اون انجلي، عذرة لايف ستيل اس تفاصون. درك نكتب لكم تبعوها. عندها اون باج فيسبوك، ان جروب فيسبوك، وعندها اون شين يوتيوب تنعت كيفاش تعملوا لو ريجيم سيتوجين، سيتادير الكيتو اللي نعيطوا له حنا الكيتو. داكور، لو ريجيم سيتوجين هذا ما تنجموش تعملوه وحدكم الا لكان تتبعوا اخصائي فيه. وكم هي عندها تجربه وقاعده دير فيه تو صافي ان بون مومون، دونك جو فو كونساي تدخلوا في لاشين تاعها، لاشين يوتيوب عذرة لايف ستايل ولا لايف ستيل، عذرة ADRA لايف ستيل ولا لايف ستايل en anglais LIFESTYLE. ادخلوا في لو جروب فيسبوك ولا لا شين يوتيوب تلقاوها حتى، وجينيرالمون تعمل ديما دي لايف، تعمل دي لايف تبعوها كيفاش تعملوا لو ريجيم. ما انا بحكم ما نقدرش نتبع الكيتو لو ريجيم سيتوجين، ما نقدرش نتبعه ولا مي رايحه نحاول ندي عليها كيلكو زيدي في الريجيم تاعي. فوالا الوغ نقول لكم تبعوها، واللي حابين ينقصوا في لو بوا اي تو تبعوها، وباسكو السمانه تجيب لكم غير المرضات، وهاني انا اكبر دليل على هذاك. انا كنت لاباس بيا ملي هزيت صحتي، ملي سمنت طاحت عليا المرضات الكل. الوغ انا هنا رايحه نربي سنه تاع توم. لا تيلي شعله. الوغ سنه تاع توم ربيتها لهنا تاني. درك نحط التومه. قاعد يتقلى سافا تو فا بيان بور لو مومون، ما نشفتش وما تحرقليش باسكو تو سامبلومون مانيش مقويه في الغاز. الوغ نزيد نخليه ومن بعد شويه نزيد عليه شويه نتاع ماء ونربي عليه نربي عليه الثوم. الوغ درك واش مازال لي، دونك رحينا هنا 3 كعبات بطاطا، رحينا كعبه سناريه، رحينا سنه تاع ثوم. دركا عندي المعدنوس نقصها وسي، نقص المعدنوس تخربطت لي معليش. الوغ قصوها رقيقه خلاص المعدنوس.
دونك هذه اللي قالت لي شكون عذراء، اني قلت لكم، ودرك نحط لكم الواحد تاعها، انا نشجعها ونقول لها كملي راكي اون تري تري بون فوا. فوالا. والنساء اللي عندهم زياده في السمنه تبعوها ا كونديسيون تبعوها بيان. اوكي، سينو ما تنجحوش. فوالا، انا راني بديتو لو ريجيم تاعي وان شاء الله ننجح فيه، باسكو اشاك فوا نروح للطبيب يقول لي مدام لي دو مالادي تاعك سي سبب تاعهم السمانه. فوالا. في الاول ما يعجبنيش الحال، انا كي يقولوا لي اكي سمينه، وساعات يقولوا لي حبسي من الماكله وحق نقولوا شبيه محرزين بيا دوما نهضر على ولادي. فينالمون لقيتها لقيتو عندهم الحق. فوالا. المهم حطينا درك المعدنوس. درك رايحه نحط لا شابلور، وين حطيتها لا شابلور هذيك. الوغ جيت نحط لا شابلور تفكرت بلي ما حطيتش البصل، دونك هنا وسي رايحه نحط بصله صغيره خلاص. صغيره خلاص ولا نص بصله، كيف رايحه نرافيها. فوالا. جو بونس لا راب ما بقيتش نسحقها درك. نو مازلت نسحقها للثوم. الوغ درك جا وقت لا شابلور. بون رايحه نحط هكاك، ما كانش كونتيتي سبيسيال، راح نحط بون 3 مغارف ونشوف. الوغ واش نحط عليهم؟ رايحه نحط عدمه. شوفوا قبل ما نحط قبل ما نحط هذا الكل انا نسيت ما صفيتوش. بون جو في ليسي الي اون سون فو. الوغ نحط العدمه الاولى ونشوف الا تكفيني ولا ما تكفينيش. درك سامحوني على يديا. الوغ درك رايحه نحط الفلفل الكحل. لهنا رايحه نحط شويه نتاع ملح. فوالا. ونبدا نخلط ونشوف الى كفاتني العدمه. داكور، الى ما كفاتنيش العدمه نزيد واحده اخرى. نخلط بيديا خير. فوالا. انا ظهرت لي نزيد عدمه واحده اخرى سي ميو. وقبل ما نزيد العدمه نحرك. تضحكوش عليا يديا هكا وهكا. الوغ شبيه تفا هذا. لا دونك زدت العدمه الثانيه. فوالا. شوفوا كي ديروا لا ريسيت هذيا لازم فريمون تزربوا. الا فتوا درتوا رابيتوا البطاطا درك تبدا تسيب الماء تاعها وتفزد لكم البطاطا. دونك ديريكتومون ابداو اقليوها. هذاك واش رايحه ندير انا. دونك حتى الاخر هذاك اللي درتو كفاني، لا شابلور اللي حطيتها كفاتني، مانيش رايحه نزيد. فوالا. نحطها دو كوتي، نوجد المقله تاعي ونكملوا لا ريسيت مع بعضنا. الوغ درك لو طون لي يسخن الزيت، يسخن الزيت، رايحه نكمل نتفتف البرمه تاعي. الوغ نحط عليها شويه خلاص نتاع ماء، شويه خلاص، ونحط سمنه هذه تاع الثوم معوضه بزوز، اي فريمون كبيره. الوغ رايحه نربي عليها السمنه هذه نتاع الثوم ونخليه يزيد يتقلى شويه. الوغ علاه ما حطيتش الثوم انا قبيله باسكو خفتي تحرق لي. كي نشوف البصل دبال تو و دبال خلاص وداب كيما نقولوا تما نقدر نحط الثوم كونديسيون نحط عليه شويه نتاع ماء، خاطر الا حطيته ديريكتومون مع البصل رايح يتحرق لي.
يتحرق ويفزد لي الطعمه تاع المرقه تاعي. الو نحط هنا نخليه يزيد يتقلى. راكم تشوفوا فيه شويه خلاص نتاع زيت. فوالا على نار قليله خلاص. اونتر طون الزيت نتاعي قاعد يسخن كيما قلت لكم لهنا. نزيد عليه شويه في الغاز ونبدا ندير في لي بولات نتاعي. ندير لي بولات نتاع البطاطا هذيا ونحطهم يتقلاو. شوفوا كي يعودوا عندكم كيما هكا جربوا هبطوهم شويه باش يتقلاو لكم مليح من داخل. انا جيسبر سخنت مليح سخن مليح الزيت. دوك تشوفوا الماء اللي يبدا يسيبوا لي البطاطا. فوالا سي بور سا قلت لكم يفو ديما تجربوا كي تعملوا لا غوسيت هذه. فوالا شوفوا لا تراس نتاع الطماطم هذاك النهار حبيتش تتنحالي. وديك المره قاعده نتفرج في فيديو وبان الحيط من هي هذاك مش خماجه اللي تشوفوا فيها ماهوش خماج خلاص. سي جوست لي الا كان تشفاو نهار اللي تفلقت عليا هذيك البونبونه نتاع الصبغه. عملت تشاش هكا في الريدو وفي الحيط. ونستنى في الحال يسخن باش نعاودو نصبغوا الكوزينه. والريداوات هذوما ممكن نبدلهم. انا عاجبيني ممكن نجيب لي ميم مي نبدلهم كمان ما نخليش هذوما. دونك تشوفوا الكحوله ماهوش واحد ما علق ليا. جو فو ريميرسي باسكو فريمون انا جو ماتوندي كيما نعرف القنوات يطيحوا على لي يوتيوبرز ولي يوتيوبر. هاي هذيك ماهوش خماج وديجا كون ما جيتش لاتيا درك نعته لكم درك بعد. فوالا درك نزيد شويه نمرق البرمه تاعي. هلا درك واش رايحه ندير؟ رايحه نبدا نمرق. هنا شوفوا معايا قلة سي بون. رايحه نمرق البرمه تاعي. راح نزيدها شويه باسكو الطرف اللي حطيته ما يكفيش. فوالا دونك ابوبخي هنا رايحه نحط اقل من ايطرا ونص. نقولوا ايطرا وربع هكا نتاع ماها ونخليها تطيب في عقلها. نخلي اللحم يطيب. نقوي في الغاز جست تهز الغلوه برك يبدا يغلي ونعاود نقص باش اللحم تاعي يطيب في عقله والبرمه تاعي لاصوص تاعي يطيب في عقلها. وكي نعطيها وقت كبير في الطياب راح تجيني ملبيه مليح وتجيني بنينه مش كيما نرغبها. فوالا درك كيما شفتوا قويت عليها وما زالت لي نزيد نحط لها المعدنوس كي تقرب الطيبيتو. اونتر طون اني نقلي في البطاطا تاعي. فوالا راكم تشوفوا لا كونتيتي تاع العظام وكلش اللي حطيته جاني قدقت. الا شفتوها بدات تسيب في الماء تاعها زيدوها شويه نتاع لا شابلور درك تشرب كلش. انا بدات تسيب حطيت لها شويه نتاع لا شابلور شربت هذاك الماء تاعها. شربت الماء تاع البطاطا اللي سيباته. فوالا وكي تقليوها جربوا حمروها شويه. حمروا الكعبه ما قلتش احرقوها ابوبخي كيما هكا. فوالا خليوها تحمر خاطر كي تعود حمراء تجيكم البنه تاعها تجيكم زايده شويه مش كيما كي تعود بيضه هكاك. نكمل هذا كامل. البرمه تاعي قاعده تبدا تغلي ونرجع لكم نكملوا لا غوسيت ان شاء الله. هاكم تشوفوا البطاطا كيفاش تعبت. شوفوا ما باليش كيفاه باينه لكم اليوم مي انطوكا اني حمرتها شويه باش تجيني كروستيونت وتعطيني بنه خير من كي تعود طايبه بيضه. نحطهم دو كوتي ما يمصهم لو بابي ابسوربون هذا ومن بعد نستنى هذه المرقه تاعي الطيب.
كي تقرب الطيب نقص عليها شويه معدنوس. دو توت فاسون راكم معايا خطوه بخطوه. فوالا نقص عليها شويه معدنوس كي تقعد لها واحد 5 دقائق هكاك، ونخليها تلبي مليح، تنشف مليح البونه تاعي تلبي. ومن بعد واش ندير، اني مانيش رايحه نحطهم لهنا، خاطر كي نحطهم ديريكتومون لهنا راح ابري ان سيغتان طون كيما يقولوا رايحين يطراو لي الكعبات نتاعي وتولي انا بيرسونيلمون ما تعجبنيش. الا عجبتكم حطوا نتوما. المهم انا راح نحط الكعب ومن بعد نسقي لاصوص من فوق، يقعد لي لو كروستيون نتاع الكعبه، يقعد لي لو كروستيون نتاع الكعبه، وهذاك اللي يعطيها نكهه سبيسيال. الوغ كاع نتاع الفلفل الحار جو سي با نحطو ولا لا، مازال ما خممتش. دو توت فاسون او في الفريجيدير درك نشوف، خاطر اللي عندي انا درك حار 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 وخايفه كون نحطو يسيب لي الحروف تاعو ومن بعد ما ياكلوهاليش. ما ياكلوهاليش وكم انا ما نحبش نطيش راح ناكلها انا. اي بونجور لي كيلو. فوالا الوغ ني بردت لبست التريكو انا درك. الوغ واش بقى لي درك، نحط الرشه نتاع المعدنوس. هاهي لاصوص تاعي بدات تلبي، نحط عليها المعدنوس ونخليها واحد 10 دقائق هكاك وهي تزيد تلبي لي مليح باللحم طاب براتيكمون طاب، ونطفي عليها ونسقيها قدامكم. فينالمون جي ديسيدي ما نحطش الفلفل الحار، خفت يطلق عليه باسكو جربته ديجا وحار ياسر، دونك مانيش رايحه نحط. الوغ نخليها ونرجع لكم كي نعود نسربي فيها. الوغ درك بعد ما طابت شوفوا هاي كيفاش جات ملبيه، جات على الكيف. دونك رايحه نبدا نسقيها. شوفوا كيفاش كاين اللي يحطها ديريكت، هادوما يحطهم في لاصوص ديريكت. انا جو بريفير با نحطهم هاك، نحطهم في الصحن. فوالا راكم تشوفوا الطياب تاعهم زي وهجه. الوغ نحطهم في الصحن ومن بعد نسقي عليهم لاصوص. فوالا نزيد نحط الطرف نتاع اللحم. تحبوا تزيدوا الكعب، تحبوا تخليو كيما هكا وفرات. ما نساوش العصره تاع القارص من فوق. احنا في عنابه معروفين بالقارص، سورتو كي تعود الماكله تاعنا الماكله كيما هكا، ما ستادير الماكله الخفيفه هذه، ماهوش كيما نقولوا دويده ولا تلي ولا هادو ما نحطوش فيهم القارص. مي لي صوص كيما هكا جينيرالمون نعصروا عليهم شويه قارص. فوالا تحبوا تاني كيف رشه تاع معدنوس، انا حسيت اسي دونك مانيش رايحه نزيد. فوالا هذا هو لو بلا تاعنا نتاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم لا ريسيت وتجربوها واعطيوني رايكم فيها. فوالا الصحن تاعنا واجد، نبقى غير نهزو الفرشيطه ولا المغرف ونبداو ناكلو. الوغ ان شاء الله تكونوا تمتعتوا بلا فيديو تاع اليوم وعجبتكم. ما تنساوليش لي جيم لي كومونتير وبارطاجيو لا فيديو، وما تنساوش اوسي الى عجبتكم لاشين وعجبكم لو كونتوني تاعها المحتوى تاعها ابونيو فيها وكليكيو على لا كلوش باش يقعدوا ديما يجيوكم لي نوتيفيكاسيون كي نحط فيديو تخرج لكم. فوالا نقول لكم اتبقوا على خير ونخليكم على خير وعافيه وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله على بروشين فيديو.